نبي الشطر الثاني. ازهل. برقع ما حال البرقع على عيوننا عسانه، غرب الله من يسويه ويبيعه، غرب الله من يسويه ويبيعه، فتحة البرقع مبين تنايانه، كيف لو شفناه من بعد تفريعه، كيف لو شفناه من بعد تفريعه، العيون وساع بالكحل خدرانه، حط في قلوب العشاشيز تربيعه، حط في قلوب العشاشيق تربيعه، يوم لدت بان ضربان توجانه، تل قلبي يا فهد بين اصابيعه، تل قلبي يا فهد بين اصابيعه، اشهد اني عفت انا الناس من شانه، ما ذبحني غير مزحه وتدليعه، ما ذبحني غير مزحه وتدليعه. يا ابو طلال لو يبيعونه ترى النفس شفقانه، اشتريه بغالى الاثمان ما بيعه، اشتريه بغالى الاثمان ما بيعه، يا فهد مليان تالعود ريانه، لو تقول الطيح في البير لا طيعه، لو تقول الطيح في البير لا طيعه، والله ما طيعه، والله ما طيعه، والله في البير. لا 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 يا رجال، يا اخوي فدا، اصبر عبد المحسن. لا لا خوي يقول ابشرك البير مطويه وضيقه ما تاخذك. لكن اكتشفنا شيء جديد. ايه اكتشفنا شيء جديد بعلم الشويش عنه. شويش تذكر قبل الحلقه.